السلام عليكم. الفيديو ده هنتعلم فيه معلومة بسيطة ازاي ننشئ جدول تيبل في برنامج الوورد باستخدام اختصارات من الكيبورد. احنا عارفين مثلا الناس اللي بتعرف برنامج الوورد باجي من تاب انسيرت واختار تيبل. لا، هنتعلم نعمله باختصارات على طول من غير الامر. باجي بعمل علامة الزائد بلس تاب من الكيبورد بلس مثلا تاب بلس واعمل انتر. اتعمل جدول وبيظهر التابات الخاصة بتنسيقاته. باجي مثلا اجيب لوحة المفاتيح عشان اوريكم العلامات. علامة البلس اللي هي شيفت يساوي، وزرار التاب اللي هو ده زرار التاب. المسافة المسطرة عارفين بتمشي مسافة صغيرة، التاب اكبر منها حوالي 5 اضعافها. طب نعملها تاني، مثلا اعمل بلس مثلا زائد تاب بلس تاب بلس تاب بلس تاب واعمل انتر. بعد التاب مثلا هنا بعد بلس انتر اهو. طب مثلا انا في الخليه الاولى، احنا عارفين الجدول بيتكون من خلايا، بتنقل تاب الخليه اللي بعدها تاب، ملقاش حاجه بينشئ صف جديد وهكذا. فبالتالي ممكن ننشئ جدول بمنتهى السهوله باستخدام الاختصارات من الكيبورد اللي هي علامه الزائد وزرار التاب. يا رب المعلومه تكون مفيده وفادتكم. السلام عليكم.